السلام عليكم. اليوم سنرى بالنسبة للبروسيدور. لدينا البروسيدور وليفونكسيون. سنبدأ بالبروسيدور أو الإجراء. بالنسبة للبروسيدور الآن ماذا نلاحظ؟ لدينا هذا البرنامج الخاص بباسكال، يعني من أين يبدأ ومن أين ينتهي. هذا البرنامج اسمه مثلا TPA. لدينا لابارتي ديكلاراسيون اللي هي مرحلة إعلان عن المتغيرات وعن الهياكل ستركتور التي أحتاجها. ثم هنا لدينا كل هذا، يعني من هنا إلى هنا، يعني لابارتي ديكلاراسيون. لابارتي ديكلاراسيون يعني قبل البيجان وبعد اسم البرنامج. ثم هنا استدعاء المكتبات لا ننسى. ثم هنا نبدأ من بيجان إلى أند. هنا لابارتي انستركسيون يعني مرحلة كتابة الأوامر. إذا بالنسبة للبروسيدور أو الإجراء الذي سنعمله نضعه في لابارتي ديكلاراسيون، يعني في هذه المنطقة. نكتب بروسيدور ونضع لها اسم، يعني إجراء وله اسم. بالنسبة للإجراء نضع له اسم. هذا الإجراء يعني كيف نستدعيه لكي ينفذ؟ نستدعيه في منطقة الأوامر، يعني في لابارتي انستركسيون. نستدعي الإجراء باسمه، يعني هنا وضعنا له اسم أفيشي، إذا نكتب هنا أفيشي. كذلك هذا الإجراء مما يتكون من، قلنا الكلمة محجوزة بروسيدور، اسم الإجراء، ثم لدينا begin و end هنا تنتهي بالفاصلة منقوطة. هنا نكتب الأوامر التي نريد أن ينفذها هذا الإجراء. إذا هنا قلنا له مثلا write to باسكال تيبي، ثم هنا قمنا باستدعائه لكي ينفذ. إذا سنأتي ونعمل execute وننتظر إلى حين تنفيذ البرنامج. هنا فقط هنا ER وليس سنعمل R، ثم نعيد عملية التنفيذ. نعيد العملية مرة أخرى، يعني من قبل لم نعمل ريد كي، نكتب ريد كي. هنا ماذا أعمل؟ أظهر لي الرسالة باسكال تيبي التي أردتها. مثلا لو وضعنا العملية هكذا، مثلا طريقة أخرى، مثلا هنا كتبنا فور إي رسوة 1 2 مثلا 2 5 2. ماذا يعمل هذا الأمر؟ وهنا نقوم بالإعلان عن المتغير إي، يعني يمكن أن نعلن عنه خارج البروسيدور كما نعلن عنه داخل البروسيدور. لو نعود الآن ونعمل مثلا execute سيظهر لي 5 مرات بهذه الطريقة. هنا سنعود إلى التمرين الثاني. التمرين الثاني هنا ماذا نلاحظ؟ بالنسبة للإجراء هنا لا يحتوي على بارامتر، على مدخلات، هو يقوم فقط بعرض جملة، عرض تنفيذ أمر وعرض جملة. نستطيع بالنسبة للإجراء أن نضع له مدخلات. مثلا لو أردنا أن نكتب مثلا لو نوعه string بوان، لدينا الآج نوعه انتيجر، ولدينا 2 متغيرات الدخول. ثم نكتب هنا write سأعمل هكذا، write سأنزع هذه لا أحتاجها الآن. write هنا le nom votre nom اسمك نقطتين، ثم نعمل فاصلة، ثم المتغير نو، ثم نعيد نفس العملية بهذه الطريقة. كذلك مرة ثانية كوبي ونضع votre âge ونكتب المتغير âge بهذه الطريقة. الآن لو قمنا بالتنفيذ، يعني استدعينا الدالة فقط هكذا كما استدعينا من قبل، يقول لي خطأ. سنعمل التنفيذ ونرى. انظروا ماذا قال لي، يعني هنا يقول لي أنه هناك خطأ، يعني تستطيعون قراءة
هذه بارامتر لم تدرج. إذا هنا ماذا نعمل؟ هنا ما هي المدخلات بالنسبة لهذا الإجراء؟ هم لو نو نوعه string و age نوعه integer، يعني عندي 2 مدخلات. إذا عندما أستدعي الدالة علي الإجراء علي أن أدخل تلك المدخلات. سأكتب مثلا آمين فاصلة منقوطة فاصلة ثم أكتب مثلا لديه هذا السن، ثم أعود أعمل مرة أخرى كذلك. أستطيع أن أكتب كم من مرة، يعني كل مرة أستدعي الإجراء فقط أغير في الاسم، مثلا حريم، ثم لدينا سارة مثلا، هذا لديه 13 سنة ولهذا لديه 22 سنة أو ليس سنتين، 22 سنة. إذا سنعيد العملية ونرى. قبل أن نعيد العملية انظروا execute compile لماذا؟ نبحث عن أخطاء ويحول البرنامج إلى 0 1 إلى نظام ثنائي، ثم نقوم بعملية التنفيذ فهو يظهر لي هذه الكلمات أو الرسالات، يعني بالنسبة للإنستركسيون أوامر التي قمت بكتابتها. يعني هنا نعود فقط نشرح هذا التطبيق. هنا لا بروسيدور اسمها هذا الإجراء اسمه أفيشي. ما هي مدخلاته؟ لديه 2 بارامتر، 2 فاريابل. كذلك هنا نقوم بتنفيذ الأمر الأول. عندما يأتي المعالج لينفذ البرنامج ماذا يعمل؟ سيقرأ هذا السطر ثم يقرأ هذا السطر ثم يأتي إلى هنا فيرى بروسيدور يقرأها عادي، يقرأها إلى أن يصل إلى هذا المكان. عندما يصل المعالج عند تنفيذ البرنامج إلى هذا المكان ماذا يعمل؟ يستبدل، يعني هنا هو يعرف أن المدخلات هي عبارة عن نص. لو عملت مثلا هنا عملت رقم، انظروا ماذا سيعمل لي. سيقول لي خطأ، يقول لي خطأ. لماذا؟ لأني أنا هنا عندما استدعيت الإجراء أنا قلت له أن المدخلات نوع نصي ونوع رقمي، لا يمكن أن ندخل هنا نوع رقمي. إذا علي أن أدخل نص، ثم استدعيت وهنا أضعت محتوى للمتغيرات هذه، ثم استدعيت المرة الثانية ووضعت محتوى، ثم استدعيت المرة الثالثة ووضعت محتوى. هذا بالنسبة الجزء الأول من البروسيدور. ستكون هناك فيديوهات يعني أكثر من واحد بالنسبة للبروسيدور ليتسنى الجميع فهم كيف يعمل الإجراء. فقط نعيد آخر مرة ننفذ البرنامج. هذا هو البرنامج. إلى الفيديو الثاني أو الذي بعد هذا إن شاء الله.